شرب مع القهوة. الله والله فعلا شيء بياخذ العقل، والله شيء طيب. بدك مكونات بس رح اعملكم اكلة حلو بعد العشاء القهوة. أكلة طيبة وظريفة ولذيذة بهالشوبات بتبورد القلب، كتير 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 طيبة. أولا هلا بدها علبتين قشطة. بسم الله يا الله يا رب. هي العلبة الثانية. هون معنا معلقة قهوة سريعة الذوبان. يا سلام يا أموال، يا سلام، شو هذا؟ ما شاء الله. وهلا بدنا نحركهم مزبوط. بسم الله الرحمن الرحيم. كثير عظام ان شاء الله الهي يا رب. والله جعبالي بحب الاكلات هي كلها باردة فعلا، بهالشوب الحراقي يعني. أيوة. والله العظيم شيء فيش القلب. اي والله هي اكلات ظريفة. ايه ايه نظف قلبنا من كثر الشوب. اي والله والله خلينا نبرد شوي. اي والله. يا سلام طلعت الريحة، يا عيني على الروايح، يا عيني على الروايح. بدي احط طبقة من القشطة، وانا هون عندي حليب بارد، وهلا بدي غطس المسكوت بالحليب البارد. يا سلام. وبدي صفهم. يا سلام. بسم الله. شو هالاموال، شو هالاموال هاي؟ كل يوم تختار لنا اكلات وبوردات وبوظايات وما بعرف شو. الله وكيلك عم نكيف على الاموال. وبس تدوقها يا سلام. بكره هذا خصوصي مع فنجان القهوة. لا تخلصي، لا تخلصي من دون ان شاء الله. ان شاء الله. بنخلص الطبقات وبنرجع لكم نزينها. هي ما رح احط لكم حبات الشوكولاتة اسمها فارميسيل، هي للزينة، هي خصوصي للزينة يعني مشان تجيب طعمه وتجيب نكهة الاكلة، تطلع كثير كثير طيبة. بسم الله ما شاء الله. روحي يا ام وائل، روحي. روحي شايفتك. حدلل لكم اياها كمان. دلليها الله يرضى عليك الهي. ايوه. يا مدلله انت. بسم الله الرحمن الرحيم. شايف ما احلاها؟ ان شاء الله بعيش والدين. دياتك. ان شاء الله ما يبلى. الله لا يحرمنا هالاكلات والايدين يا رب. الله يسلمك يخلينا اياك. ما شاء الله، شايف كيف طلعت؟ بسم الله ما شاء الله. وهلا حنحطها بالبراد ونرجع لكم نقول لكم قديش بدها بالبراد. وهلا بعد ما طلعتها من البراد هلا بدي دوق جوزي. طلعتها من البراد وهلا بدي دوق جوزي. يلا دوقينا لنشوف، نشوف التحفة الفنية. اي والله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، شوف الطبقات. والله شيء ناهي. ما شاء الله. بقيت شيء مشهي، لسه ما دقنا يعني، بس لندوق. بسم الله ما شاء الله. دوق انت صيح اول شيء بعدين انا بدوق. يا رب انا حدوق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. والله تحفة، والله تحفة تحفة، شيء بياخذ العقل. بدوقها مع القهوة بس، عن اذنكم بس بدوقها مع القهوة لشوف، لأنه هي نشرب مع القهوة. الله والله فعلا شيء بياخذ العقل، والله شيء طيب، والله يسلموا ايديك يا مرتي. الله يسلمك. والله طيبة. يلا دوقي دوقي، والله شيء طيب، يعني شيء طيب طيب فعلا شيء طيب. اي والله طيبة هي مع القهوة. ايه كلي مع القهوة، وانا كمان بدي اخذ مع القهوة. ها شو بس انت يعني؟ والله شيء ظريف. لا والله طيبة، والله بنصحكم انه تساووها، عن جد طيبة. وفي هي اموال شي شغله فظيعة كثير، فظيعة كثير كثير. لا تنسونا بس من اللايكات، الله يرضى عليكم، والتعليقات ومتابعة، تابعونا يعني حاجتنا والله نطف القلب تبعنا، تابعونا تابعونا. الله يعطيكم العافية.